يلي بتجمعنا كأنه نحن قرية صغيرة. قرية؟ طفك قرية، قرية صغيرة، قرية صغيرة. أول مرة تعرفت على النسوية كانت على الإنترنت، والإنترنت هو المكان يلي تعرفت فيه على أصدقاء مهمين بعدهم بحياتي لليوم، وعلى مجموعة من الناشطات النسويات يلي تعلمت منهم كتير. هو المكان يلي شاركنا فيه قصصنا مع التحرش والعنف الجنسي، يلي عملنا فيه هاشتاغز لحق القيادة بالسعودية، لمعتقلات المنازل، ولشهيدات الغدر الذكوري. بس كمان إنترنت هو المكان يلي تلقيت فيه أول تهديد لحياتي، والمكان يلي انتشر من خلاله صور ابتزاز لبنات بمدرستي. هو المكان يلي بتستخدم الحكومات الدكتاتورية لتلاحق الناشطين، والحكومات الديمقراطية لتشيطن اليساريين أو المناصرين لفلسطين. ومؤخراً هو المساحة يلي بلش ينتشر عليها فيديوهات مفبركة عبر الذكاء الاصطناعي لنساء عم يمارسوا الجنس. خلينا نحكي عن علاقتنا مع الإنترنت والتخيلات النسوية يلي بلشت بالتسعينات ومرت بتغيرات لحد يومنا الحالي. بلشت بدايات الإنترنت بفترة مصحوبة بحماس تجاه التطورات بالتكنولوجيا. كان بعده أسهل علينا نتخيل إنه ب22 رح تكون السيارات عم بتطير، ورح نكون لقينا علاج للسرطان ولأغلب الأمراض الفتاكة. رح نستخدم تقنيات زراعة ليبطل في مجاعة بالعالم. كانت فترة متأثرة بكتابات الخيال العلمي يلي تصورت إنه أول ما يصير عنا قدرة على التواصل السريع والبعيد حنحل نزاعاتنا البشرية. فينا نقول إنها كانت فترة متفائلة أكثر بالمستقبل وعلاقة البشر مع التكنولوجيا. هل تتوقع إنه الإنترنت يصير بديل لكل العلاقات الإنسانية؟ يبطلوا الناس يحسوا هن بحاجة ليتعرفوا شخصياً على بعض؟ ما بعتقد ممكن. لهيك طلع تيار من النسويات هديك الفترة يلي حسوا إنه هالوسيلة حتقربنا من المساواة أكتر من أي وقت مضى. الإنترنت حسب توقعاتهم رح يسمح لنا كنساء بالأخص إنه نتحرر من المعوقات يلي منتعرض لها بسبب أجسادنا بالعالم الواقعي. فعلى الإنترنت ما رح تفرق شو كان جنسنا أو عرقنا أو إذا عنا إعاقات أو لا. كل العوامل يلي بتسبب لنا اضطهاد بحياتنا اليومية رح تختفي لما نصير جزء من الشبكة الافتراضية يلي ما بتهتم لكل هاي الاختلافات. كان الأمل إنه الإنترنت رح يعطي مجال للبشرية إنه يكون عندهم وصول للمعلومات بغض النظر عن طبقتهم الاجتماعية ودرجة تعليمهم. وغير هيك رح يعطي أمل للأشخاص المنعزلين ببيوتهم لما يلاقوا قديه في ناس غيرهم عم يمروا بتجارب شبيهة مع العنف، الاستغلال أو الحب والاستكشاف، وإنهم مش وحيدين بحياتهم. لهيك شجعت النسويات الرقميات جميع النساء بأنه ينخرطوا بالبرمجة والتحكير ليصير الإنترنت بيشبهنا ويصير امتداد لنضالنا بدل ما يضل نسخة عن رجال البيت يلي بيملكوا اليوم. هذا أحد الأسباب لليش أحياناً تسمى هاي الفترة بالموجة النسوية الرابعة، أي الموجة يلي اعتمدت على الإنترنت كوسيلة مهمة للنضال واللقاء والتضامن. لكن هل كانت التخيلات المتفائلة بمحلها؟ نعم ولا. نعم، لأنه فعلاً كان الإنترنت ممكن يكون تحرري. هاي كانت تجربة كتير أشخاص بالفترة الأولى من استخدامه. كانت تجربتي أنا كمراهقة، تجربة كتير منكم يلي استخدموا الإنترنت ليكتشفوا ذواتهم ويتعلموا ويتعرفوا على ناس ويشاركوا بالأحاديث العالمية اللي بتجمعنا كلنا كأننا قرية صغيرة. بس بنفس الوقت الجواب هو لا، لأنه ما كان في توقع إنه الرأسمالية رح تتدخل هالقد بالإنترنت وتغير ملامحه جذرياً بفترة قصيرة من الوقت. ولا، لأنه الإنترنت مش منفصل عن الذكورية اللي عايشينها بل امتداد لإلها. سنة 2004 بحفلة سوبر بول غنت جانيت جاكسون مع جاستن تيمبرليك، وصار فضيحة لما بيّنت حلمة جانيت جاكسون بالغلط هي وعم ترقص. كان بعد وقتها ما في ستريمينج، وإذا ما كنت عم تحضري مباشرة كنت رح تسمع الموضوع بس ما رح ترجع تلاقي المشهد. تخيلوا انه هذا الحادث هو يلي دفع 3 شباب انهم يخترعوا يوتيوب. فهول الشباب سنة 2005 كانوا قاعدين وبعدهم عم يناقشوا هاي الفضيحة، عم يشكوا كيف انه الواحد صعب يأرشف هالفيديوهات بمحل والناس تقدر ترجع تحضرها بوقت من بعدها. فأحد أهم الدوافع يلي ألهمت أكبر موقع على الإنترنت هو الرغبة بأنه تخلد لحظة تم شيطنة امرأة من وراها لسنين. الإنترنت يلي كان مفترض يكون مساحة بتحرر من الذكورية بتأدي للمزيد من الديمقراطية صار مكان مملوك من قبل مجموعة كتير قليلة من الرجال يلي بيهتموا بالربح والمشاهدات أكتر ما بيهتموا بالمبادئ وحماية المستخدمين. فإذا كنا عم نحكي عن بدايات اليوتيوب أو تملك فيسبوك وميتا لعدد هائل من منصات التواصل الاجتماعي يلي صارت بإيد شخص واحد، أو شراء إيلون ماسك لتويتر تحويله لمنصة ما بتحمل مستخدمين من خطاب الكراهية، الرأسمالية رجعت أخضعت الإنترنت لقوانين الأشخاص يلي معهم رأس مال كبير بيقدروا يحطوا هن القوانين ويفرضوا رقابة على مواضيع بتهمهم
حقوقهم هن. بنفس الوقت بيسهلوا تناول الصور والفيديوهات المبتزة للنساء بدون معايير تحميهم، وبيبيعوا معلوماتنا الشخصية للحكومات يلي ممكن تستخدمها ضدنا، وللشركات يلي رح تستخدمها لتغرينا نشتري منتجات مش بحاجتها. طيب اليوم كيف تتعامل النسويات مع المشاكل يلي أبرزها الإنترنت؟ اللغة العربية ويكيبيديا لسه نسبة المقالات المترجمة قليل. What does internet design and architecture look like? Who is building these platforms? None of us. الوقت والتجارب بآخر عقدين أثبتوا لنا أنه الإنترنت مش مكان محايد، والتقنيات المرتبطة فيه مثل الذكاء الاصطناعي مش بريئة من التمييز، بل كلها تكنولوجيا مدفوعة من قبل غاية الربح، امتداد للواقع غير العادل يلي عايشينه. كيف ممكن يكون مساحة محايدة؟ هو تكنولوجيا بتتعلم مننا نحن البشر وتحيزاتنا قد ما بنتعلم منها. سنة 2016 تم إطلاق حساب بالذكاء الاصطناعي على تويتر. خلال 24 ساعة فقط صار الحساب عم ينشر كتابات عنصرية ونازية وكارهة للنساء. هاد لأنه هالتقنيات مش مبرمجة على أسس تحترم حقوق الإنسان، بل مبرمجة لتمتص المعلومات يلي عم تتلقاها حتى إذا كانت معلومات تحريضية. هالمنصة عكست واقع مواقع التواصل الاجتماعي يلي صارت مساحات للتنكير بالنساء والتحرش فيهن وابتزازهن والتنمر عليهن. بالمقابل، هل الحل هو إنه نفرض رقابة على المحتوى أونلاين؟ مين بيصير له الحق يفرض هاي الرقابة وعلى أي مواضيع؟ فمثلا تيك توك بيفرض رقابة على محتوى الثقافة الجنسية العربية، بيخلي محتوى ذكوري. انستغرام بيحذف العري للنساء بس مش العري للرجال. بيفرض تعتيم على المنصات يلي بتحكي عن أمور معادية للصهيونية. تويتر وفيسبوك بيمحوا التعليقات المهينة للرجال بسرعة، بينما بيخلوا التعليقات المهينة للنساء لمدة أطول. مشاكل مثل التحرش والابتزاز، انتشار المحتوى التحريضي، والرقابة على المحتوى الثقافي أو المعارض، وضيقة خيارات التواجد على الإنترنت بطرق مجهولة، كلها مشاكل أعاقت إمكانية الإنترنت كالمساحة يلي تخيلناها بداية التسعينات، وكلها بحاجة لحلول معقدة بدلاً من حلول كسولة مثل المزيد من الرقابة والمنع. هاد شغل عم يعملوه مجموعات لجعل الإنترنت مشع وأكثر ديمقراطية ولصياغة معايير نسوية لعلاقتنا معه، رح نحكي عنهم بفيديو تاني. بحب أعرف شوي عن تجاربكم المنيحة والسيئة مع الإنترنت، وبرأيكم شو هي التغييرات يلي ممكن نعملها لنحد من الذكورية والرقابة بالمساحات الافتراضية. شكرا لمشاهدتكم هالحلقة. إذا بتحبوا شغل حكي نسوي فيكن تعملوا لايك وسبسكرايب وتدعمونا ماديا عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.